الله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد. انفجرت القنبلة في شارع بغداد ومات 30 رجلا و20 امرأة. فرنسا تواصل الإساءة إلى نبي الإسلام وتعلق الرسوم الساخرة على مباني باريس. الحروب الباردة بين السعودية وتركيا بدأت تلتهب يوما فيوما. الهند تلغي المادة الخاصة بحقوق مسلمي كاشمير من قانونها. سادتي الأعزة، ربما كنتم ترجون مني أن أبدأ خطبتي بأبيات رائعة أو قصة ممتعة أو مقولة حكيمة، ولكن ما ألقيت أمامكم ليس شعرا ولا قصة ولا حكمة، بل هي الصفحة الرئيسية لصحيفة تصدر يوميا من عاصمة باكستان، جريدة يوم واحد، والصفحة الأولى منها مليئة بأخبار النوازل وأنباء الكوارث. نزلت بساحة من؟ بساحة المسلمين. وهذه أخبار يوم واحد، بل العناوين الجلية منها. كيف بكم لو أقرأ أمامكم الجريدة الكاملة؟ كيف لو آتيكم بأخبار هذه السنة من أول يومها إلى يومنا هذا؟ كيف لو أحكي لكم أحوال 10 سنوات قضاها العالم الإسلامي؟ سفك الدماء على أيدي الكفرة والفجرة، هتك الأعراض، الفوضى السياسية، الانحطاط الاقتصادي، التفرقة والانتشار، الاستهزاء بالمقدسات الإسلامية. ما عندي أنباء مبشرة أيها السادة، ما عندي أخبار سارة. فالعالم الإسلامي من نقطة نشأته إلى آخر ثغوره محاط بالعواصف، مقيد بالسلاسل، مكبل بالحبائل. والله إنها أمة خلقها الله لتقود الأمم وتخرج العالم الإنساني من سحار الضلالة والهلاك إلى روضات الهداية والحياة. ولنعم ما قال شاعرنا الوطني الدكتور محمد إقبال في مدح هذه الأمة: قد كان هذا الكون قبل وجودنا روضا وأنهارا بغير شميم. لما أطل محمد زكت الربا، لما أطل محمد زكت الربا، واخضر في البستان كل هشيم. هذه الأمة العظيمة أيها السادة، هذه الأمة العظيمة أحاطت بها النوازل والكوارث، أصبحت لقمة صائغة لكل جبار عنيد. ضاقت عليها السماوات والأرض حتى ضاقت عليها ساحة قبلتها الأولى، فلا يجدون شبرا من الأرض في ساحة المسجد الأقصى ليضعوا عليها جبهتهم ويسجدوا. سادتي الأعزة، فما الحل إذن؟ وما التدبير؟ وكيف السبيل في هذه الظروف القاسية؟ سؤال نشأ حديثا في أذهان أجيالنا الجديدة، لكن جوابه ذكر قبل 15 قرنا، فقال المجيب: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. سؤال طرحتم اليوم في صورة عنوان المسابقة الخطابية، لكن جوابه نسمع منذ صغر سننا، حكاه لنا أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه، حيث قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما. فالإيمان إخوتي في الله هو القرآن، فالإيمان والقرآن هما أساسان جوهريان قام عليهما بناء مجدنا الشامخ. تركب منهما هيكل عظمتنا السالفة، وانشقت منهما عيون حضارتنا الجليلة. نحن قوم كنا عربا رحلا، كنا جهالا فجارا، كنا متاعا ساقطا، فأعزنا الله بالإسلام، أعزنا الله بالإيمان، أعزنا الله بالقرآن. فالقرآن والإيمان يهدياننا إلى الرشد والهداية في كل ظلمة وأزمة، والقرآن يدلنا على سبيل تطوير الاقتصاد
والقرآن يدلنا على أن ندافع عن رسولنا الكريم، والإيمان يشجعنا على تقديم سيرته الطيبة أمام العالم بشكلها الصحيح، والإيمان يحرضنا على حمل السيف دفاعا عن كرامة العقيدة وعرض الوطن، ويذكرنا بقول زهير: ومن لم يذد عن حوضه بسلاحه يهدم، ومن لا يظلم الناس يظلم، ومن هاب أسباب المنايا ينل له، وإن يرق أسباب السماء بسلم. سادتي الأعزة، فتعالوا نعد إلى مجدنا، نعد إلى رفعتنا، نعد إلى رقينا، نعد إلى إيماننا، ونعد إلى قرآننا. أقول قولي هذا، استغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين. جزاكم الله.